مزيان. مزيان. انا رقص لي داك بلال ولا داكشي مخدم الشابة ورضا ولا داكشي مخدم. وش هو؟ مخدم شي بلال تما ولا الشابة ورضا ولا نقصوها خويا. ولا فيديو parisien ولا. مرحبا. الزهوانيه هكاك صادا مزيان. كي داير اخويا؟ بخير؟ لاباس، الله يحفظك، الحمد لله. انت مزيان؟ صحة مزيانه. يحفظك. فين ساكن اخويا؟ خويا في فرنسا، في باري. باري. فايت مزوج؟ لا لا، عمري تزوجت. عمرك ما تزوجتي. شحال في عمرك؟ عندي 29 عام، باقي لي شهر 6 نكمل 30 عام. مزيان. وشنو كدير في الحياة؟ خدام. فاش؟ خدام في l'installation ديال fibre optique. زربتي عليا خويا بال français وانا راه على قد الحال. اشرح لي داكشي بشوية، اش داكشي؟ كن installer داكشي نتاع la fibre optique. داكشي ديال الانترنت ولا؟ اه، ديال الانترنت، exactement. fibre، حيت حنا عندنا في الطاليان fibra، fibra. fibra هي هذيك الطاليانيه، exactement. هكاك، مزيان. وشنو قاري في المغرب؟ عندي technicien spécialisé commerce gestion. واخا. وهاد السيدة ناوي معاه المعقول؟ ناوي المعقول، الله يا ودي، الحمد منين في لله. البلاد؟ منين في البلاد؟ وجدي. يا سلام. واه. تحية الناس ديال وجده، الله يعمرها دار. الله تحية يحفظك. الناس ديال الجهة الشرقية كلها. الله الله يحفظك. يعمرها. واخا، هضر معاها، تفضل. واخا. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ نعم اخويا، لاباس. الحمد لله. سميتك ايه ياك؟ اييه. اه، متشرفين، انا وليد. شرف ليا. شنو هما الشروط ديالك؟ شنو طالبه؟ انا déjà قلت الشروط ديالي. عاودي عاودي، قولوا لهم، حيت راه هو اللي غيخطبك ماشي انا. صراحة okay، so غير يكون راجل ولد الناس ويكون واعي قاري. Pretty much صافي، ويكون عجبني الشكل ديالو. وهو عجبك؟ الراجل ما كيتعيبش. حيت قلتي تبارك كان الله، ما عجبني. شاء الله. كون عجبني شكله. اه، هو ما كيتعيبش الراجل، تبارك الله ما شاء الله عليه. يعني عجبك؟ آه، اييه. حتى هو كيتسنى. دابا انا ما نقدرش، كيقول لك الراجل ما كيتعيبش. هذاك الشيء اللي كاين، الراجل ما عنده ولا شي تعيب. هذاك الشيء اللي شوف كاين. اقسم بالله في هذا الوقت الى البنت الى لقات، او المراة بصفة عامة لقات شي واحد معقول في هذا الزمان اللي كثروا فيه اشباه الرجال والذكوره ماشي الرجال، تحمد الله وتبوس يدها من هنا ومن هنا، قسما بالله. شي لقيت راجل يحفظك. الحمد لله السي الفقير، الوالدين ويحفظك في تاعنا العرض ديالك ويحفظك في الغيبة ديالك فهمتي، وما يتفلاش عليك، هذا هو اللي كاين. الحمد لله، الوالدين تاعنا ما رباوناش على ديك الطبيعه، ما رباوناش عليها. تربينا في المغرب، ما تربيناش هنا في اوروبا. الحمد لله. الناس ديال وجدان الله يعمرها دار. الله يا ودي، الله يحفظك. واخا، شنو الشروط ديالك انت اخويا؟ ايوا تكون بنت الناس، وش غادي نقول لك الفقيه، تكون تخاف سيدي ربي، والوالدين هما اول حاجة قبل كل شيء. ها هادشي اللي كاين. المهم دير لها متابعه. مرحبا. ديري لي جاتي متابعه، ديري لي abonner وتواصلوا، ولا تفاهمتوا الله يسهل عليكم. مرحبا. هذا هو اللي كاين. طارق، نسيت واحد يلا. الحاجة.